السلام عليكم، اهلا بيكم حبايبي. معاكم ميس مروه من قناه ميس مروه. النهارده ان شاء الله هنستكمل شرح منهج كونكت للصف الاول الابتدائي. النهارده ان شاء الله هناخد ليسون 3 وليسون 4 في يونت 11. يبقى النهارده كده ان شاء الله هنخلص مع بعض يونت 11. تمام. طيب انا هنا عندي ليسون 3 سهل جدا، بيتكلم عن الارت، بيتكلم عن الرسم، يبقى اكيد لازم يكون عندي colors. تمام. وهنا عندي colors الكلمة دي اسمها colors يعني ألوان. هنا عندي اللون الأزرق اسمه blue excellent blue، والأخضر green برافو عليكم، انتوا أكيد كمان عارفين الكالرز دي مش جديدة عليكم. اللون البرتقالي اسمه orange. والبنفسجي اسمه purple. والأصفر yellow أحمر red. excellent. هنا عندي verb بقى يعني فعل، عندي كلمة جديدة make يعني يصنع. تعالوا معايا كده هنقول الكالرز تاني. يبقى أنا هنا عندي blue أزرق، green أخضر، وهنا عندي orange برتقالي، purple بنفسجي، yellow أصفر، red أحمر. وهسيب لكم فيديو في صندوق الوصف كنت عملته قبل كده بشرح فيه الكالرز، هيعجبكم جدا. وعندي كلمة جديدة make يصنع. طيب في الصفحة دي بقى لو جربنا ان احنا نحط كده لون على لون تاني، طبعا اكيد كلنا جربنا بالالوان بتاعتنا اللي احنا ممكن نحط لونين على بعض فيديني لون تالت خالص. تمام. هنا بيقولي ان اللون الريد واللون اليلو make orange، بيديني لون orange. ده هنا طالب مني color، ان انا اعمل color. هو هنا جايب لي الريد، هو ملونه عادي، بعد كده كاتب لي يلو، لازم طبعا تطلعوا اليلو من الالوان بتاعتكم تلونوا دي يلو. لو انا حطيت الريد على اليلو هيديني اورنج. تمام. يلا بقى هاتوا الكالرز بتاعتكم عشان السؤال ده تلوين. طيب هنا انا هحط ايه؟ هنا عندي ريد اند بلو، الاحمر مع الازرق هيديني purple بنفسجي. يبقى انتوا هتلونوا ايه؟ هنا عندي ريد هتلونوه باللون الريد، وهو هنا جايب لي البلو والبيربل هو ملونه. وهنا لو حطينا اليلو على البلو هيديني جرين. يبقى انا هنا عندي يلو هو ملونها والبلو موجوده. انا هنا بقى هطلع اللون الجرين من الكالرز عندي والون الشكل اللي فوق ده. تعالوا بقى ركزوا معايا في الكلمات دي. هنا عندي قزح اللي بيكون فيه الوان كتير، ده اكيد عارفينها، اسمه رينبو يعني قزح. كلمة ملون يعني فيه الوان كتير كده او متلون، اسمها colorful. sun شمس، دي سهلة. في بعض الكلمات لو نفسكم عارفينها من الاول. هنا عندي rain مطر، sky سماء، clouds سحاب او السحب اللي بتكون في السماء فوق دي. repeat after me. rainbow colorful sun sky rain clouds. وهنا لسه الكالرز كده معاكم. تعالوا انتوا هنا برضو هتلونوا. هنا بيقولك look and color. هنا بيقول it's rainy يعني الجو ممطر، هتلون دي باللون اللي انت عايزه عادي. وهنا عندي it's sunny يعني الجو مشمس. وهنا it's a rainbow or it's colorful. كل الجزء ده عبارة عن تلوين. طيب نيجي بقى هنا عندي الجزء الاكتيفيتي. هنا بيقول trace and circle. trace طبعا كلنا بنمشي على النقط، وcircle احنا بنعمل دايرة. هنا في number 1 it's sunny. which one؟ number 2 excellent. يبقى انا هنا هعمل circle على number 2 it's cloudy. which one؟ number 1 excellent. number 1 اول ما الاقي clouds كده سحب يبقى it's cloudy يعني الجو مغيم. number 3 it's rainy. which one؟ number 1 excellent. number 1. هنا عندي in the next page هنا عندي activity على lesson 3. طيب هنا عندي في number 1 بيقول لي listen and circle. read number 1. rainbow. which one؟
Number 2. Excellent. Number 2. Read number 2. Purple. Purple. Which one? Number 1. Excellent. Number 1. برافو عليكي. برافو عليكوا، أنا كمان سامعاكوا وانتوا بتقولوا. Number 3. Cloudy. Cloudy. Which one? Number 1. Excellent. 1. Number 4. Orange. Orange. Which one? Number 2. Excellent. Number 2. هنا عندي number 2 match، هسيب لكم الجزء ده كده homework. هنا عندي في number 3 look and take right. Number 1 which word? Rainbow or colorful? Colorful. Excellent. Colorful يعني ملون، يعني فيه ألوان كتير. Number 2 which one? Cloud or rain? Cloud. Excellent. Cloud. Number 3 purple or blue? Purple. Excellent. Purple. Number 4 rainbow or sky? Sky. Excellent. Sky. ها تعالي انتي قدمي لنا بقى السؤال number 4. Circle the correct word. Excellent. ها number 1. It's the sun. Excellent. It's the sun. Number 2. It's rainy. Excellent. It's rainy. طيب هنا عندي في number 3. It's a rainbow. Excellent. It's a rainbow. Number 4. I like purple. Excellent. I like purple. طيب هنا هنيجي بقى عندي للسن 4. حلو جدا حلو جدا وفي معلومات يعني كويسة جدا. طيب احنا كلنا عارفين ان عندي حاجة اسمها فصول السنة. فصول السنة دي كده باللغة العربية بيكون عندي كام فصل في السنة؟ بيكونوا عندي 4. فصل الشتاء، بعد كده بيجي بعديه فصل الربيع، بعد كده فصل الصيف، بعد كده فصل الخريف. طيب هما بالانجلش اسمهم ايه؟ the seasons. the seasons يعني فصول السنة. طيب هنمشي كده بالترتيب. اول فصل عندي اسمه winter. winter يعني فصل الشتاء. بعد كده بيجي بعديه spring. spring فصل الربيع. وبعد الربيع بيكون عندي summer. summer فصل الصيف. واخر حاجة عندي fall. fall اللي هو فصل الخريف. تمام؟ يبقى انا عندي كام season يعني كام فصل من فصول السنة؟ انا عندي 4. مين هما؟ winter, spring, summer, fall. again. Winter, spring, summer, fall. again. Winter, spring, summer, fall. excellent. طيب هنا هيكلمني عن ايه؟ the weather. the weather يعني حالة الطقس in Egypt في مصر. طيب المحافظات اللي عندي دي بس لازم تعرفوا معناها، يعني لازم تحفظوها. هنا عندي ألكسندرية. ألكسندرية اللي هي اسكندرية. هو هنا جايب لك الماب الخريطة وقايل لك كل سيتي منهم كل مدينة مكانها فين. انا هنا عندي اللي فوق دي ألكسندرية. ألكسندرية لازم تحفظوا شكل الصورة بتاعتها. بعد كده هنا عندي كايرو. كايرو يعني القاهرة. هنا عندي بورت سيد. بورت سيد يعني مدينة بورسعيد. وتحت خالص في الجنوب هنا عندي الأقصر مدينة الأقصر. وهنا عندي أسوان مدينة أسوان. In the next page هنا بيقولي listen and number. بيتكلم عن ايه؟ لسه بنتكلم the weather in Egypt يعني حالة الطقس في مصر. هنا في number 1 بيقولي كايرو it's cloudy. number 2 الأقصر it's hot يعني الجو بيكون حر. number 3 أسوان it's sunny الجو مشمس. Alexandria it's rainy الجو ممطر. number 5 بورت سيد في بورسعيد it's windy يعني الجو بيكون هوا. تمام؟ طيب هو السؤال ده عبارة عن ايه؟ انت بس بتبص على الاشكال اللي تحت دي وترقمها بالرقم المدينة بتاعتها. يعني وليكن هنا عندي نمبر 1 حتى هحللكوا سؤال واحد وهسيب لكم الباقي هوم وورك. الصورة اللي قدامي دي هنا عندي كايرو اور الأقصر اور أسوان اور ألكسندرية اور بورت سيد. طيب انا السؤال ده هحله ازاي؟ مجرد بس انا ببص على الرسمه اللي عندي واشوف الرسمه اللي عندي دي لانهي مدينه. هل اللي عندي في الصوره الاولانيه دي اللي انا بشاور عليها هل الصوره دي لكايرو اور الاقصر اور اسوان اور الكسندريه اور بورت سيد؟ اكسلنت. هنا عندي the sun الشمس. يبقى دي مين؟ دي اسوان it's sunny. يبقى هكتب هنا نمبر
3. تمام؟ يبقى انا كده هسيب لكم الجزء ده هوم وورك. طب احنا نعرفه منين يا مس مروه؟ في الصفحه اللي قبليها لما احنا شرحنا الماب، الخريطه، كانت كل سيتي، كل مدينه مكتوب اسمها وجنبها الصوره بتاعتها. listen and write. repeat. winter, spring, fall, summer. طيب نيجي هنا عندي الجزء الاكتيفيتي نمبر 1 listen and circle. read number 1. rainy. which one? Number 3. yes, number 3. number 2 cloudy. which number? Number 2. excellent. 2. طيب هنا عندي في number 3 read winter. which one? Number 3. excellent. number 3 بنكون لابسين كده ومدفيين نفسنا من السقعة. number 4 summer. which one? Number 2. excellent. number 2. طيب هنا عندي في number 2 بيقول لي look and circle right or wrong. طب هنا عندي في number 1 summer right or wrong? excellent. wrong. number 2 fall right or wrong? right. okay. number 3 winter right or wrong? wrong. excellent. number 3 look and circle. yes. number 1 it's sunny. okay, sunny. number 2 it's windy. okay. number 3 it's hot. okay, hot. طيب هنا عندي في number 4 سؤال الماتش ده هسيبه لكم كده homework. number 5 look and take right. الصورة اللي قدامي دي هقول عليها أسوان، هل هي أسوان؟ وهقول عليها it's sunny or Alexandria it's rainy. الصورة اللي قدامي دي لمين؟ لأسوان or Alexandria؟ it's rainy. excellent. Alexandria it's rainy. طيب هنا عندي في number 2 هقول Luxor it's hot or Cairo it's cloudy. Luxor it's hot. excellent. وهنا بقى هنيجي لوقت الستوري. هنا بيقول لي ستوري تايم، يعني وقت القصة اللي عندي. تمام؟ انا هعمل البنوتة دي، تمام، وانتي هتعملي البنوتة اللي بترسم. تمام؟ let's start. okay. hello Hannah, what's this? it's a cloud. okay. what's this? is it a red pen? هنا بسألك سؤال بإيز، هتردي تقولي لي ايه؟ no it isn't. no it isn't. is it a rainbow? yes it is. look outside, it's a rainbow. let's play outside. طيب هنا عندي في الاكتيفيتي نمبر 1 عايزني بس ان انا اعمل coloring، ان انا الون. بيقول لي look and color the cloud in purple. هنا عايزني الون الكلاود، الجزء ده اللي قدامي ده بالبيربل، باللون البيربل. وهنا عندي برضو تحت عايزني ان انا الون الرينبو. وهنا كده هوصل لجزء الاكتيفيتي على يونت 11 كله. هسيب لكم الاكتيفيتي دي كده هوم وورك. يبقى انا كده النهارده حبايبي خلاص خلصت يونت 11. ان شاء الله الفيديو اللي جاي نبدا في يونت 12 لمنهج كونكت، لمنهج الصف الاول الابتدائي. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو وسبسكرايب للقناه. ولو عندكم اي استفسار اكتبولي في الكومنتس تحت وانا هرد عليكم. وشكرا حبايبي، وان شاء الله نتقابل فيديو جديد.